انه نشوف القوات الاماراتية والاردنيه مع بعض كتف لكتف، وهذا اللي شفته اليوم. فكل الشكر والتقدير لكم، لانه انا اعتقد انه هاي مش بس رسالة للشعب الاردني والشعب الاماراتي، لكن رسالة للاقليم والعالم انه نحن بنفس الخندق، واي حدا بده يعمل تحدي علينا انا واخوي معكم مع سوا للابد.